اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان، ومعاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنعمل هنا ايه بصه سريعه على الكيس دي اللي قلنا فيها كان السيده اللي قدامنا دي عندها ويكنس شديد والبلاد بريشر كان واطي، ولقينا السكين ابدورماليتيز دي عندها. السكين ابدورماليتيز دي انا جايب في الفيس، لو تاخدوا بالكم هنا الشكل ده شكل ايه؟ هايبر بيجمنتيشن، بالذات في الكريسز بتاعت الهاند مع وجود الويكنس والهايبوتنشن. ده الوجود الهايبر بيجمنتيشن ده بيخليني افكر دايما في احتمالات الايه؟ الاديسون ديزيز. يبقى هي العيانه اللي بيحصل ايه في الاديسون ديزيز؟ ادرينو كورتيكال انسفشنسي، الجلاند بتبقى فيها دامج غالبا اوتو اميون، وفي اسباب اخرى. روحوا الموضوع الاديسون ديزيز عندنا في النظري البطنه، شوفوا التوبيك. ولكن ان جنرال باختصار بيحصل دامج في الجلاندز، يقوم يقل ايه؟ الكورتيزون والالدوستيرون. قل الالدوستيرون تقل المينرالو كورتيكويد اكتيفيتي، يبقى مفيش صوديوم ووتر ري ابسوربشن كفايه، يحصل الضغط ايه؟ يقل، ويحصل ايه؟ هايبوتنشن. ده يفسر الهايبوتنشن اللي عندها. زائد ان اي الكترولايت امبالانس بيبقى، او اندوكراينال ابنورماليتي زي كده بيبقى معاه الكترولايت امبالانس، واي هرمونال ابنورماليتي برضه بتخلي الانفايرمنت للفانكشن بتاع السيلز مش نورمال. فالعيانين بيشعروا كتير قوي بجنرال ويكنس وفاتيج، a very common symptom في الاندوكراينال ديس اوردرز. فهي عندها جنرال سيمتومز اوف فاتيج زي ما قلنا، ومعاها هايبر بيجمنتيشن في السكين زي ما احنا شايفين، ادي الفيس وادي الكريسز بتاعت الهاند، دي تيبيكال بتاع الايه؟ الاديسون ديزيز. اللي هو بيحصل ايه؟ لما الكورتيزون يقول ما بقاش فيه نيجاتيف فيدباك انهيبيشن على البيتيوتري جلاند، فتبدا تطلع اس سي تي اتش كتير. الاس سي تي اتش لو تفتكروا في الفسيولوجي كان في مجموعه امينو اسيدز ليها ميلانوسايت ستيميوليتنج هرمون لايك اكتيفيتي، تقوم تستيميوليت الميلانوسايتس، تعمل هايبر بيجمنتيشن في الفيس وفي السكين كريسز وفي التنج كمان. بالذات لو عينين بلاكس بيبقى الهايبر بيجمنتيشن صعب يبان، بنشوفه في التنج. فهنا هوت هذه الكيس الجنرال ويكنس الشديده مع الهايبوتنشن، مع الايج، مع السكين هايبر بيجمنتيشن، كل دي تخلينا نفكر في احتمالات الايه؟ الاديسون ديزيز او الادرينو كورتيكال انسفشنسي. والى اللقاء مع الكيس القادمه باذن الله. شكرا جزيلا. باي باي.